السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم غنحضروا جميع دجاج محمر في الفرن ومعمر بحشوه جد اقتصاديه ولذيذه. غنرافقوا بطاطا حتى هي مشرمله في الفرن وطورتيه الخضار والفيرميسيل. فخليكم معايا باش تشوفوا جميع اسرار ومراحل نجاح هذه الوصفه. ما تنسوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش توصلكم دائما الجديد ديالي. بلا ما نطول عليكم ندوزو نشوفوا المقادير ديال الوصفه ديال اليوم. غنحتاجو 2 ديال الدجاجات، 2 كيلو في الوحده. عندي هنايا 300 غرام ديال الكبده سلقتها بالماء والملحه والخل، خل ابيض، وسقطرتها وقطعتها هنا طريفات صغار. وبالنسبه للدجاج انا غسلته مزيان وسقطرته ومسحته بزيف ديال الكوزينه، ماشي بدوك لي سيرفييت ديال اللي كيتباعوا في لي كونط سورفاس ديال الكاريت ديال التوب، باش نشفتهم مزيان باش يشربوا لي العطريه. هنا عندي الفيرميسيل شينوا، هذيك اللي كتكون مربع، عندي جوج مربعات. وعندي هنا بصله موين قطعت طريفات صغار. الحامض مصير مقطع، عندي هنايا حامضه ما كاملاش قطعتها طريفات صغار، و3 دريسات ديال الثومه حكيتهم. وعندي القزبر ومعدنوس مقطع. وبالنسبه للعطريه عندي الملحه، الابزار، سكينجبير، الفلفله حمراء، الثومه بودغ، الهريسه، نص كاس ديال الزيت البلديه. وعندي هنايا معلقه صغيره ديال لاموطارد، واللب ديال القلب ديال الحامض غير شويه، جهد معلقه كبيره. ندوزو دابا نشوفوا الشرموله اللي غنشرملو بها هاد الدجاج، وغنخليوه على الاقل 1 ساعتين حتى يشربها مزيان. عاد ندوزو باش نعمروه بلا فاكس. عندي هنا الملحه حسب الذوق، انا ما غنكثرش بزاف لحقاش الحشوه غيكون فيها الحامض مصير. الابزار عندي هنايا غندير نص معلقه صغيره، والسكينجبير غندير معلقه. كي كتعرفوا الدجاج راه كيبغي سكينجبير اكثر من الابزار، انا هادشي اللي كندير. فلفله حمراء غندير غير شويه، غير راس المعلقه، 4 معالق هكا. والثومه بودر غندير نص معلقه. وغندير هذاك اللب ديال الحامض مصير، ومعلقه ديال لاموطارد، والهريسه حسب الذوق، انا غندير غير نص معلقه. والزيت البلديه نص كاس. غنخلطهم مزيان. هنا غنثقب الدجاج كله باش تدخل لي العطريه يجيني لذيذ حتى من الاخر. شوفوا يكون عندكم الموس ماضي وهكا بوينتو. شوفوا معايا الشرموله خلطتها مزيان وغنقسمها على 2 باش تحكموا فيها، باش نفس القياس ديروه في كل وحده. دابا غنشرملها. حاولوا تدخلوا ليها العطريه لكلشي، تفركوها بالعطريه. نديروا العطريه حتى هنا تحت من هاد الشلته. حاولوا تدخلوا في العطريه مزيان. ندخل رجلين هكا
ندير لها العطريه مزيان. شتي ملي كتقسموا العطريه كتجي هي هذيك، كل وحده تاخذ حقها في العطريه في هاد التشرميله، هاد الشرموله. غناخذوا الدجاجه الاخرى حتى هي نديروا ليها نفس الحاجه. الطريقه غنشرمل الدجاجه الثانيه، نحاول ندخل فيها كلها العطريه. هاد البليصه غنغطيهم بالسلوفان وندخلهم للثلاجه ونخليه حتى تدوز واحد ساعتين ولا تيشربوا ليا مزيان. شحال ما خليتيهم يشربوا هاد العطريه كيجيو لذاذ. ندوزو دابا نشوفوا الطريقه باش غنقادو الحشوه ديال هاد الدجاج اللي غنعمرو ان شاء الله. عندي هنايا غندير 2 معالق كبار ديال الزيت النباتيه ومعلقه كبيره ديال الزيت البلديه. غنضيف لهم البصله والثومه. لما دبات لينا البصله غنضيفو دابا الكبده والحامض غندير دابا العطريه مليحه حسب الذوق. ربع معلقه ديال الابزار، سكينجبير غندير معلقه ما عامراش بزاف، ندير شويه ديال معلقه ديال الفلفله حمراء حلوه ماشي حاره، وغنزيد الهريسه. انا هنا غندير نص معلقه ديال الهريسه صغيره صافي. غنخلطهم مزيان نساجمو ديال العناصر. شوفوا معايا هنا نساجمو ديال العناصر كلها. غنضيف دابا الفيرميسيل. كيف قلت لكم انا الفيرميسيل كنديرها غير في الماء بارد ماشي في الماء سخون. غنشد دابا شويه البوطه لحقاش مازال تابعه الفران غتكول وغادي مازال حتى في الفران باش ما تعجبني ما ونسخ مزيان. ونضيف القزبر والمعلوس. من الاحسن يكون طري البنات باش كيعطي نكهه زوينه لهاد الكبده. غنخلط وغنطفي. دابا غنطفي. شوفوا معايا البنات هنايا الحشوه ديالنا واجده. غنخليها حتى تبرد وغنضيف لها هاد الفرماج موتزاريلا مربعات. شوف معايا هنايا 4 ديال القطع بالحق حتى تبرد. هاد الفرماج هو اللي كيعطيها واحد التعليكه واحد اللذه خاصه كتجي زوينه هاد الحشوه. شوفوا معايا هنا الحشوه ديالي بردات وضفت ليها هذاك الفرماج ساندويتش موتزاريلا اللي قلت لكم درتو انايا مربعات، هو اللي كيعطيها تعليكه زوينه ولذه خاصه. والدجاج بعد ما دازت هكاك ساعتين شحال ما خليتيه مرقد كيجي مزيان. انا غندوز دابا باش نعمر. حاولوا ديروا فيه النص وخليو النص للدجاجه الاخرى.
انا كنستعمل دائما يديه. صافي دابا درت فيها النص. انا غنجمعها بلي كورطه، شوفوا معايا. انا دابا غنجمعها بلي كورطه. هاد الدجاج هكا من الاحسن يطيب في الفران باش كيبقى مجموع. الا بخرتوه ما كيعجبنيش. صافي غنحاول دابا نعمر الدجاجه. بعدا ما عمرت الدجاجات بجوج، هنا عندي معلقه ديال الزبده كبيره ومعلقه صغيره ديال الهريسه. غنخلطهم مزيان باش ندهنهم من الفوق ومن التحت ونديرهم باش يطيبوا. انا غندهن دابا الدجاجات مزيان بهاد الزبده والهريسه باش يجيو ملداد زوينين من الجويه بجوج، كلها نفس اللذة. دهنوه حتى من تحت البنات. انا هاد الدجاج الكبير هكا ما كنطيبوش عندي في الفران، كندير الفران ديال الحومه ديال الزنقه هو فين كنطيبو باش كيجي الطياب ديالو مقاد. وانتوما ليكم الاختيار، بغيتو تطيبوه في الدار عندكم طيبوه ماشي مشكل. انا غنسالي غنغطيه بالبابي سولفيريزي، ندير بابي الومنيوم صافي وندير الفران. سورتو هاد الدجاج انا كنديرو في رمضان كيجيني ساهل، كنقادو كندخلو الفران ندير شليلات صافي والفطور واجد. هنايا انايا جمعت له رجيلاتو بخويط وغنغطيه بالبابي سولفيريزي ونغطيه مزيان ببابي الومنيوم ونصيفطو للفران تزنق. ندوزو دابا باش نشوفو باش غنرافقو هاد الدجاج ديالنا. انا ما بغيتش نعطيكم من الاول المقادير كلها، بغيت نبقى غادا معكم بشويه بشويه باش الفيديو ما يجيكمش ثقيل ومن حتى انا ما يجيش ثقيل على قلوبكم. المقبله الاولى غنحتاج فيها جوج بصلات بيضين قطعتهم طريفات صغار، جوج خيزويات حكيتهم موين حكيتهم رقاق. انا كنستعمل هاد لاباغاي كتجيني مزيانه وسهله وكتعطيني نفس القياس، واللي ما عندوش راه بيان سور يدير الحكاك عاديه. وهنا ندير بهاد الكريعات طوال تا هما حكيتهم رقاق. 4 البيضات، عندي هنايا لادين فومي 100 غرام و100 غرام ديال الفرماج احمر، وعندي لا فيرميسيل شينواز هذيك اللي مربعه. خديت 4 ديال بحال الشيشات هكا مربعين، خديت 3 ودرتهم في الماء بارد. بغيت نديرها في الماء طيب حيت مازال غادا طيب في الفران. والعطريه غنحتاج ملحه، البزار، سكينجبير، الثومه بودغ، وكذلك غنحتاج نص كاس ديال لا كريم فريش دو كويسون. واللي ما عندوش يقدر يدير غير دانون نصوص، يدير نص كاس، ونص كاس ديال الحليب لايت. وعندي خماره ومعلقه كبيره ديال المايزينا. هاد المايزينا كتخليك هاد
هاد المقبله كتخليها كتجي قابطه راسها وزوينه. وبيان سور عندي الزبده باش غنشحر. والمقبله الثانيه عندي فيها هنايا بطاطا، انا مازال خليتها بالماء ديالها باش ما تزرقش ليا. كيلو د البطاطا صغير قطعته بحال هكا، بطاطا وحده صغيره كتقسموها على 4. وعندي البصله خضاريه 4 د البصيلات قطعتهم طريفات صغار، شويه ديال لاسيبولات، و4 د الفرماجات متلتين، والعطريه الملحه والبزاز سكينجبير وزبيده. نبداو دابا بالمقبله ديال البطاطا. في المقيله غندير سمحوا لي، غندير معلقه كبيره د الزبده تذوب. دابا بصيله خضاريه دغيا كطيب. نشحرها غير شويه ونضيف لها الفرماج والعطريه. هنا طاحت لينا البصله، نضيف لها مليحه حسب الذوق كي كنقول لكم، شويه ديال الابزار، ندير غير 4 معالق ونص معلقه ديال السكينجبير كيتواتى بزاف مع هاد البطاطا. وغنخلطها شويه هكا. غنضيف لها الفرماج عادي، نتوما لكم الاختيار، اي فرماج يعجبكم ديروه، غير المهم يكون يذوب لكم في هاد البصيله. انا هنا ناقصه البوطه مزيان، غنغطي عليه. شوفوا معايا هنا داب ليا الفرماج. تبقاو تحركوا تيذوب مزيان، وبوطه مهيله باش ما تحرقش لكم هاد البصيل. كتعرفوا البصله الخضاريه دغيا كتوجد. دابا غنطفي عليه، غنزيد البطاطا، سقطرتها من الماء، غنخلطها مزيان مع هاد العناصر، وغنكون ديجا مشعله الفران وغندخلها ان شاء الله الطبيه في الفران. باش شوفوا معايا هنا انايا ضفت الطيطه ديالنا وكنخلطها مع هاد العناصر كلها باش تنسجم ليا وتشرب ليا هاد العطريه. غنضيف لها معلقه كبيره ديال القزبر ومعلوس، من الاحسن يكون طري ماشي بالكونجيلاتور باش يعطي سمه زوينه. وهنا عندي شويه ديال لاسيبولات غنقطعها، شوفوا معايا. كتلدد هاد الشليضه. غنخلي منها شويه باش ندير مع الخضر والفيرميسيل. صافي دابا نخلط كلشي. عندي المول ديجا داهناه بزبيده، غندير هاد البطيطه في المول، كتجي لذيذه مع الفرماج هذا، كتجي فنه. والبصله الخضاريه راه كتعطي واحد السما غزال. جربوها على ضمانتي، كتجي زوينه. قبل ما ندخلها الفران غنضيف ليها كاس د الماء طايب. شوفوا معايا كاس غير صغير ماشي كاس عنبه، غنضيفو من الجنب باش ما تمشيش ليا العطريه. صافي على الفران ديالي 200 درجه، غنديرها لتحت ونشعل الفوق لتحت ونبقى مراقباها حتى طيب. شوفوا المقبله الثانيه اللي هي عباره عن كتجي بحال الطورطه ديال الخضر بالفيرميسيل. غندير معلقه ديال الزبده في المقله حتى تذوب. بصيله، هنا من الاحسن البنات تستعملوا البصله بيضاء، راه ما كتجيش مجهده بزاف، المذاق ديالها ما كيغلبش على الخضر الاخرين.
وكتجي لذيذه ودغيا كطيح دغيا كتدبال وكطيب معاك. بعد ما دبالت ليا البصله غنضيف ليها دابا خيزو. هاد الخضيره البنات خليو عليها البوطه عاديه ماشي مهيله باش ما تطلق لكمش الماء. يطيب ليا شويه خيزو يدبال ليا شويه ونضيف له القرع. حيت القرعه ما كتاخذش طيب بزاف بحال الخيزو. هنا الخيزو بدا كيطيب نزل شويه غنضيف له دابا قريعه. بالنسبه لهاد المقبله كتجي مغذيه بزاف وزوينه لذيذه، والوليدات اللي ما كيبغيوش ياكلوا الخضر كياكلوها هادي كتعجبهم. دابا مليحه حسب الذوق، ديروا بحساب راه الفرماج حمر كيكون مالح، وحتى لا شاركوتري اللي غنديرو حتى هي راها مالحه. غندير ربع معلقه صغيره ديال الابزار، نص معلقه السكينجبير، ونص معلقه ما كاملاش ديال الثومه بودر. غنخلط شويه وغنزيد عليهم لا فيرميسيل باش حتى هي تشرب معاهم هاد التتبيله. الفيرميسيل البنات انا درتها غير في الماء بارد، حقاش باقي تابعها غندخلها للفران باش ما تعجن لينا ما والو، تبقى مفرزه وزوينه. المهم هنا الحشوه اللي تبان لكم نشفات صافي وطفوا عليها. بعد ما طفيت عليها البوطه انا غنضيف ليها دابا 2 معالق كبار ديال القزبر ومعلوز. راه كيجي لذيذ فيها كيلذ بواحد الشكل زوين. وغنضيف حتى لا سيبولات ديك شويه اللي خليت قبيله غنقطعو. ندوزو دابا باش نقادو لاباغاي كيش. انا غنخلي الحشوه ديالي حتى تبرد ونوجد دابا لاباغاي. كي قلت لكم 4 ديال البيضات، البيضه البنات انا ملي كناخذو دائما كنغسلو كنديرو في شي بانيو فيه الماء، واللي كتكون خاسره هي اللي كتهز الفوق كتطلع الفوق. نص كاس ديال الحليب لايت ونص كاس ديال لا كريم فريش، ناخذ معلقه خاطئه غير معليش. اللي ما عندوش لا كريم فريش دو كويسون يقدر يدير هذا، يدير دانون مسوس بدون سكر. ندير خماره وغنضيف معلقه كبيره ديال مايزينا، معلقه بون بيض مايزينا. هاد المايزينا كتخلي هاد الطورطه ديال الخضر ديالنا كتجي قابطه راسها وناشفه مطلقش الماء. انا غنخلطهم في هاد الميكسر ونطلقها. بعد ما بردت ليا هاد الخضيره والفيرميسيل غنزيد عليهم هاد لاباغاي كيش. انا كنفضل نطحنها باش كينسجم كلشي وكتجي مزيان. صافي غنخلط مزيان. انا ديجا هنا دهنت المول ديالي بالزبده ورشيت عليه لا شابلور. غندير نص المقادير حاولوا تقادوا الوجه ديالها، تقادوا تبسطوا داكشي مزيان. بسطتها مزيان وغنضيف ليها هاد لا شاركوتري.
يعني اكيد وليداتكم غادي ياكلوها، غتعجبهم، باش كلشي الوليدات كيتعجبهم لا شاركوتري. ديروا نتوما على دان فيمي ولا ديروا اللي يعجبكم. صافي، وغنضيف ليها دابا نصف المقادير الاخرى، نصف زعما الحشوه. حتى طيب وتقبط راسها، عاد نضيف ليها الفرomاج. شوفوا معايا البنات، بطاطا هنا كتبان ليا طابت، ولكن غنخليها مازال تحمر شويه. انا ضفت حدا بطاطا هاد الطورطه ديال الخضر ونخليها حتى طيب ونتلاقاو ان شاء الله. هنايا انا خرجتها من الفران ديجا طابت، غتشوفوها بحال الكيك، كتخشيو الموس هكا. الا خرج لكم ناشف يعني راه صافي سي بون، راه طابت. شوفوا معايا هنايا هاد الطورتيه ديال الخضر والفيرميسيل، بعد ما طابت قلبتها ودرت لها شويه الفرomاج احمر هنايا، وعاود رجعتها تسخن باش داب ليا الفرomاج. انا غنقطعها باش نزين بها الدجاج ديالنا. شوفوا معايا الطبق النهائي كيف جا زوين وكيشهي. هاد الدجاج شوفوا معايا كيفاش جا محمر. انا زينته هنايا بلا شاركوتري والفرomاج ساندويتش، وقطعت هذيك الطورتيه اللي وريتكم، قطعتها هكا طريفات حطيتها في الجنب. وهاد البطاطا حتى هي راه كتجي غزاله ولذيذه وما كتشدش الوقت. ولاصوص اللي بقات لي على الدجاج زدت عليها شويه ديال المايزينا، وعاود طيبتها باش تجيني هكا عاقده، ودرتها في دي فيرين. نتمنى الطبق ديال اليوم يعجبكم وتجربوه ان شاء الله وينجح معكم. انا هاد الطبق سورتو هاد الدجاج كنستعملو بزاف في رمضان، لحقاش ما كيشد لياش الوقت وكنعمرو وكنصيفطو للفران. وإلا كانوا عندكم دي كوكلي صغار ولا هذا تقدروا كنطيبهم انا غير في الفران ديالي. هذوك دغيا كيطيبوا كيدخل لهم الطياب حتى لداخل مزيان، مي هادو كبار من الاحسن يمشيو للفران ديال الزنقه. وبالصحه والراحه. وإلا عجبكم الطبق ديالي ديال اليوم ما تنسوش ديروا لي لايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبارطاجيو مع الاهل والاصحاب باش تعم الفائده.